السلام عليكم. مرحبا بكم في لا دوزيام بارتي اللي هي الاخرانيه ديال لا بروجيكسيون دون لو بلان. قرينا في الاخر ديال لا بارتي الاولى لو تيوريم دو تاليس. هنا من هاد لو تيوريم هذا الى عندنا 3 بوين اليني، ناخذ مثلا هنا ا بي سي. الا خديت هاد لي 3 بوين اليني كيعني ان بي كتساوي ا سي دابخي لو كالكول فيكتوريال. هنا لا بروجيكسيون غندير لي بروجتي دو ا اي بي اي سي parallèle sur D parallèlement à delta. إذا غنبدا بلا بروجيكسيون لو بروجتي دو A غنسميه A prime, le projeté de B B prime et le projeté de C C prime. إذا d'après le théorème de Thalès, AB sur AC est égal à A prime B prime sur A prime C prime. إذا هاد إلا كان دونك مادام هادو متساوي، يعني إلا كان أ بي سور أ سي كيساوي دو مثلا، حتى هذا غيساوي دو. دونك إلا كانوا كيساوي كا واحد لو نومبر ريال، حتى هذا غادي يساوي داك لو نومبر. دونك ردو معايا البال، إلا كان أ بي سور أ سي إيكال أ كا، دونك أ بي égale à k fois AC, donc la règle de 3 ou le produit en croix égale à k fois AC. هذاك الشيء علاش لي بوان سون اليني، يعني حتى ا بريم بي بريم حتى هي غادي تساوي ك ا بريم سي بريم. اذا الغرض ديالي انا في اش، في هاد ك، في هاد لو كوفيسيون دو كولينياريتي. إذا هاد لو كوفيسيون كيبقى هو. إذا إلا كانت، ولكن خص يكونوا هادو لي بروجتي ديال هادو. دونك إلا كانت أ بريم لو بروجتي دو أ، بي بريم لو بروجتي دو بي، أ بريم لو بروجتي دو أ، سي بريم لو بروجتي دو سي، دونك كيبقى دو ميم كوفيسيون. هنا كنقولوا بلي لا بروجيكسيون كونسيرف لو كوفيسيون دو كولينياريتي دي فيكتور. اذا تبعوا معايا في ليكزارسيس وحاولوا تخرجوه نتوما. دونك ملي تشوفوا لا كيسيون، دونك لا كي ا بي سي ان تريونغل، دونك غناخذوا ان تريونغل ا بي سي كيلكونك. قالوا لينا ا ام ايكال 2 sur 3 ا بي، ام ايكال 2 sur 3 ا بي. اذا ا بي هي هذه كنقسمها على 3 وكناخذ دو بارتي، يعني هنا غادي تكون لو بوين ام. دونك la question nous la construit M'. Construire M', le projeté de M sur la droite AC. Donc le projeté de M sur la droite AC كيفاش لهنا ولا اوغتوغونال ولا فين، واش غندير عمودي parallèlement à BC. إذا غنرسم واحد لا droite qui passe par M et parallèle à BC. Donc هذه هي M'. Le projeté sur AC parallèlement à BC. مزيان. دابا حنا رسمنا ان بريم. كيجي لا كيسيون دو قال لك مونطري كو ا بريم، ولا قال لك ا ان بريم ايكال 2 sur 3 ا سي، 2 sur 3 ا سي. اذا واخا ما شفتهاش عرفتها علاش، حيت كنشوف لي بروجتي ديال هادو. إذا كيفاش غنبينو بلي هذه غادي تساوي 2 sur 3 AC. هنا غنستعملو لا بروجيكسيون. اشنا هي لا بروجيكسيون؟ كنشوف بلا شكون هي سي، هي لو بروجتي دو بي. شكون هي ا بريم؟ لو بروجتي دو ام. وشكون هي ا؟ لو بروجتي دو ا. حيت حنا كنديرو لا بروجيكسيون على لا دروات AC، يعني لي بوين اللي كاينين هنايا ا لو بروجتي ديال ا، سي لو بروجتي ديال بي، ام بريم لو بروجتي de M. إذا مزيان. on a ولا نقولوا سوا A سوا P، نقولوا بعدا شكون هي P. la projection كنحددوا هاد P شكون هي sur AC parallèlement à BC. ضروري نقولوا هذه عاد كنجي. دونك اون بي لي ا
إذا قلنا هي A. بيلي B هي C. و بيلي M هي M بريم. كوم كنرجع للسطر. كوم إذا ملي A هي le projet de A, M' le projet de M, A le projet de A, C le projet de B. Et dans l'alignement, la projection conserve l'alignement des points. Donc 2 sur 3, il y a 2 sur 3. Et dans comme AM égale à 2 sur 3 AB. Et dans les projets. Et la projection conserve le coefficient d'alignement des points. Conserve le coefficient d'alignement des points. Donc AM' égale à 2 sur 3 AC. إذا هكذا كنكونوا جاوبنا على la question. D'abord غادي ندوز la réciproque du théorème de Thalès. La réciproque إلا خدينا دونك بلا ما نكتبوا داك الشيء كامل ما غاديش نكتبوا غير في الشكل غادي تفهموا اش كنقول. دونك إلا خدينا دو droites parallèles D1 et D2 ياك وغناخد دو droites delta 1 et delta 2. Donc delta 1 donc يقطع D1 و D2 أو B وهذا كيقطع في نسميوها A prime B prime. Donc la condition اللي خصها تكون عندنا A B هاد لي دو droites sont parallèles. غناخد واحد لو بوين M هنايا وغناخد واحد لو بوين M prime هنا. إذا ما قلتش لكم دابا بلي لا droite M prime كيوازي هادو ما عرفتش. إذا شنو خصو يكون عندنا باش يكون هاد لا droite parallèle. إذا d'après la réciproque du Thalès إلا كان AM ولا AB sur AM est égal à A' B' sur A' M'. تكون هاد لا كونديسيون ولكن الله يرضي عليكم راه خص كنحسب هادي بوحدها ونحسب هادي بوحدها عاد نشوف واش بحال ولا لا. يعني فاش كيقول لي واش لي droites سون باراليل حيت الا كان ام بريم كيوازي هذا راه غيوازي حتى هذا حيت هادو اصلا ديجا سون باراليل. دونك الا كانوا هاد لي رابور سون ايغو واش لي droites غيكونوا باراليل خاصنا اون اوتر كونديسيون. اشنا هي هاد لا كونديسيون يكونوا لي بوين اليني كيما كنا قرينا هادشي في 3 مانيك ولاش خاص يكون هاد لي بوين دون لو ميم اوردر باردون A B M في نفس l'ordre ديال A' B' M'. A' B' M'. ما يمكنش باش نبين بلي A B على A M كتساوي A M' على A' B' ونقول راه لي بوين خصو يكون دون لو ميم اوردر. Et donc si et A B et M sont dans le même ordre que les points A', B' et M'. هاد les deux conditions. Donc كنقولوا بلي M' parallèle à B'. ونقولوا حتى بلي M' est parallèle aussi à A'. هادو كلهم كيكونوا 3 droites parallèles. دونك غناخدو exercice d'application باش نزيدو نفهمو مزيان. دونك هاد l'exercice خديتوه من الكتاب ديال ماكسيمات لا باج 139 لان دو كتاب يمشي يخرج l'exercice عاد يشوف لا كوريكسيون. دونك عطاونا هاد لا فيغور هادي قالوا لينا بلي EM parallèle à DC و EM parallèle à BC.
ونطلب منا شنو هو de montrer que les deux droites EE et BD sont parallèles. هاد les deux droites هادو تقدروا نتوما les droites وغتبينوا بلي ils sont parallèles. إذا قبل ما نبدا نجاوب راه خصني بعدا نحط واحد لو بلون ديال داكشي اللي غادي نكتب. وشنو خصو بعدا يكون عندي باش يكون هادو باراليل؟ واخا كاين بزاف ديال لي تريونغل كناخد انا داك لو تريونغل اللي بغيت. اذا خص تكون ا اي على ا بي كتساوي ا او على ا دي ويكونوا لي بوين دون لو ميم اوردر. الا لقيت هادشي راه لي دغوات سون باراليل، ولكن ما عنديش لي رابور، ما عنديش لي فالور باش نعوض. اذا شنو عندي؟ عندي هذا كيوازي هذا وهذا كيوازي هذا، هادشي اللي كاين. اشنو غندير؟ الا شفتو معايا، الا خدينا هاد لو تريونغل ا دي سي، هذا كيوازي هذا، دونك ا او على ا دي كتساوي ا ام على ا سي. وإلا عاودنا خدينا هاد لو تريونغل ا ام على ا سي كتساوي ا اي على ا بي، ملي هادو كيساوي هادو كيساوي هادو، دونك هادو هادو غيكونوا متساويين. اذا هادشي اللي غادي ندير دون لو تريونغل. ولكن هنا شنو غادي نطبق؟ دون لو تريونغل. اذا هنا بغينا نديرو لا ديمونستراسيون كو او اي اي باراليل ا بي دي. هي لا كيسيون. عندنا دون لو تريونغل، اذا في الاول غادي ناخد لو تريونغل. اش من تريونغل غادي ناخدو؟ ا دي سي. on a EM. إذا E appartient à DM هادو راه كاينين في لا فيغور. EM parallèle à DC d'après. إذا كنقولو d'après le théorème de Thalès، c'est-à-dire le théorème direct، هي اللي كتقول لنا بلي AE sur AD égale à AM sur AC. إذا كناخد داك لو تريونغل اللي بغيت كنمشي عاوتاني وناخد واحد لو تريونغل اخر دون لو تريونغل ABC. شنو عندنا؟ on a IM parallèle à BC et d'après toujours le théorème de Thalès, AM sur AC est égal à AI sur AB. مزيان. دابا يكون عندي لي فالور. دابا دابخي AI2 إلا شفتو AE على AD كتساوي AM على AC و AM على AC كتساوي AI على AB. ملي هادو بجوجهم كيساويو نفس الغابور يعني AE على AD كتساوي AI على AB، حيت بجوجهم كيعطيوني AM على AC. إذا شنو غادي نقول؟ غنقولو دابخي 1 et 2، دابخي 1 et 2. دابا نرجع نكمل هنا الفوق. Donc d'après 1 et 2, on déduit que AE sur AD est égal à AI sur AB. ونشوف les points AED, AEB, AED, AEB. Donc dans le même ordre, comme les points AE et D sont dans le même ordre que les points A et B. عاد كنقولوا d'après la réciproque du Thalès, les droites
دونك لي دروات او او دي شنو كان هنا او على او اي donc E est parallèle à BD وهكذا كنكون جاوبت على لا كيسيون. هنا استعملنا طاليس واستعملنا حتى لا ريسيبروك ديالها. دونك نتمنى انني ما طولتش عليكم، ونتمنى انكم استفدتوا من هاد لا لوسون، ونتلاقاو في فيديو اخر مع درس اخر ان شاء الله.